في الفيديو هذا عزيزي المشاهد باش نحكي على جنرا قصته مشوقة جدا، رسم خط خاص به مختلف متميز ومؤثر في تاريخ الجيمنج. الجنرا المعروف بالريال تايم تاكتكس او الار تي تي، او اذا صحت الترجمة العربية العاب التكتيك الفوري. الاساس الاستراتيجي بدا مع العاب الريال تايم استراتيجي والار تي اس في الثمانينات، المبني على ادارة موارد، بناء اقتصاد وتكوين جيوش. لكن في اواخر التسعينات بعض المطورين حبوا يغيروا القواعد ويشدوا كامل التركيز على التكتيك الخالص المبني على التسلل، الدقة والمايكرو مانجمنت. وهوني جات اللحظة المفصلية عام 1998 مع كوماندوس بيهايند انمي لاينز، اللعبة الاسبانية من انتاج بايرو ستوديو واللي نشرتها ايدوس انتراكتيف. ومن اول اصدار اللعبة ولات ظاهرة عالمية. أول مرة ندخل الحرب العالمية الثانية مش بمعارك ضخمة، مش بألعاب FPS، بل مع فرقة صغيرة كل فرد فيها مختص. المطلوب تسلل، تخريب اغتيالات، والهروب من غير ما تكتشفك دوريات العدو. باختصار اللعبة تطرح إيقاع بطيء وصارم، لكن يعطي إحساس مرضي بشكل كبير. ومن هنا ترسخت قواعد ال RTT بالستيلث ستايل، وإسبانيا تثبت أنها قادرة تصنع لعبة أسطورية. بايرو مع كوماندوس بيهايند انمي لاينز رسمت، وهنا نقطة مهمة جدا، القوانين الأساسية متاع الجينرا اللي اليوم نحب نسميها بالعربية خماسي الكومندوسيات. القانون الأول أنك تلعب في ايزومتريك فيو، يعني الرؤية من الفوق تكشف الخريطة ومجالات العدو. القانون الثاني أنك تلعب بفريق متاع مختصين وكل شخصية عندها دور ومهارات مكملة لباقي الفريق. القانون الثالث هو ستيلث قبل كل شيء، التسلل والاختراق والحل والهجوم المباشر شبه انتحار في هذا النوع من الألعاب. رابع قانون هو الفيجن كوينز المرئي، يعني مجال رؤية العدو واضح ويفرض عليك تخطيط بدقة باش تنجم تمر من نقطة لأخرى في المهمة. وخامس قانون هو الكويك سيف بلا حدود. Quick save. Oh! Ah, damn it. Quick load. جرب، أخطئ، وعاود قد ما تحب حتى لين تنجح. خماسي الكوماندوسيات هذا مولاو الحمض النووي او الدي ان اي نتاع الريال تايم تاكتيك، والسبب علاش كوماندوس بقات راسخه في تاريخ الجيمنج. بعد النجاح الكبير بايرو يواصل، وعام 1999 ينتج الجزء الثاني من السلسله كوماندوس بايوند ذا كول اوف ديوتي، تكمل الجزء الأول لكن بجرافيكس أحسن ومع بعض التفاصيل الإضافية. لكن يبقى أبرز حدث عام 2001 إصدار جزء كوماندوس 2 مان اوف كوريج، اللي برشا فانز يشوفوها القمة متاع السلسلة والعصر الذهبي متاع بايرو. كل شيء يتجمع في الجزء هذا باش يعطي نجاح فائق، خرائط أوسع، دخول للبنايات واستكشافها، مشهدية سينمائية وتفاصيل بصرية تخلي الجزء هذا ماستر بيس بلا منازع. الجدير بالذكر في هذا المستوى من الفيديو انه بايرو ما كانش وحده، لانه في نفس العام استوديو اخر من المانيا اسمه سبيل باوند يقدم ديسبيرادوس وونتد ديد اور لايف بنفس وصفة كوماندوس، لكن هذه المرة في عالم الفار ويست. نجاح اللعبة هذه خلاها ثاني اشهر سلسلة في الجنرا. وفي 2002 نفس الاستوديو سبيل باوند يقدم لنا تجربة اخرى جديدة اسمها روبن هود ذا ليجند اوف شوروود، المرة هذه باسلوب رسومي فيه الوان اكثر حياة، وعنده 3D ايزومتريك اكثر في الفيديتي، وحرية أكبر في الكمائن والفخاخ، ومع شخصيات عندهم كاريزما أكثر كما روبن هود وماريان. اللعبة ما كانتش ثورة كما كوماندوس 2، لكنها كانت انتقال ذكي يبدل في الستيل ويفتح الباب لإلهامات جديدة. باختصار في بداية الألفينيات الجنرا كان عنده زوز قادة كبار، بايرو مع كوماندوس وسبيل باوند مع ديسبيرادوس، ثم بعد مع روبن هود. لكن وللأسف بعد كوماندوس 2 بدأت مؤشرات السلبية تظهر. في 2003 كوماندوس 3 تخرج واسمها ديستيناسيون برلين، لكن بدل ما تواصل المجد كانت بداية الانحدار للأسف. قصة مقطعة، تغييرات مربكة، ومشاكل تقنية، والنتيجة لعبة أقل دقة وأقل إلهام. واللي يزيد التين بلة، في 2006 بايرو يجرب يقلب الصفحة ويحاول مع كوماندو سترايك فورس، لكن المرة هذه يحول السلسلة من الريال تايم تاكتيك للإف بي اس. لكن التجربة كانت كارثية ومتوقعة، لأنها لا أرضات الجمهور تاع كوماندوس ولا محبي الشوتر، واللعبة ما كانتش قادرة تنافس ألعاب الإف بي اس في الوقت هذاك. وهذا كان فعليا الضربة اللي قسمت الظهر وأنهات على بايرو ستوديو. من جهة أخرى سبيل باوند انترتينمنت حاول يطور الجنرا، لكن النتيجة كانت متواضعة، لأنه يخرج من لول شيكاغو 1930، لكن اللعبة كانت باهتة بلا روح ولا قيمة حقيقية للتسلسل وتنسات بسرعة. في 2003 جي محاولة من استوديو تشيكي بلعبة اسمها كوريا فورجيتن كونفليكت. اللعبة ركزت على الحرب تاع كوريا، لكن غرقت في مشاكل تقنية وولات شبه منسية. لكن الضربة القاسية والكبيرة تجي مع
مع ديسبيرادوس 2 كوبرز ريفانج اللي خرجت عام 2006، اللي طرحت ايقاع بطيء جدا، منظور ثالث مربك وتجربه ضايعه ما بين الار تي تي والاكشن. وبعد هذا سبيل باوند تواصل مع إلدورادو عام 2007 كتكمله لسلسله ديسبيرادوس، لكن القصه كانت محدوده تقنيا، صار ما أكثر من اللازم ومن غير هوية واضحة. وهوني بشوية بشوية الار تي تي بدا يتلاشى، وحتى الاستديوهات الكبرى اللي نحكيو عليها بايرو ستوديو يسكر بابه، سبيل باوند يغرق في إخفاقات تجارية ويسكر بابه هو الآخر. مع النقطة هذه أحباء الجنرا اعتقدوها ماتت وأنا واحد منهم، لكن في الحقيقة الجنرا كانت في سبات دام أكثر من 10 سنين، ويجي زلزال عام 2016 لعبة جديدة اسمها شادو تاكتكس بليد اوف ذا شوغون من استوديو ألماني جديد اسمه ميميمي جيمز. النقاد شافوها نقطة مفصلية بعد كوموندوس. السر انه اللعبة رجعت خماسي الكوموندوسيات اللي حكيت عليهم، لكن زادتها لمسة حديثة، جرافيكس 3D أنيق، كاميرا سلسة، وأجواء جديدة تماما. نحكيو على اليابان في القرن ال17، زمن الشوغونات توكيغاوا، بعد قرن كامل من الحروب الأهلية، البلاد داخلة في سلام هش، لكنها مليانة دسائس سياسية وصراعات سرية، خلفية واقعية تبرر أهمية المعلومة والتسلل والعمل في الظل. أيضا الأبطال ما كانوش مجرد ميكانيكات، بل شخصيات حقيقية عندها قصصها وضعفها. اللعبة اعتبرت ماستر بيس، خصوصا مع إضافة ميكانيكس مهم وجديد اللي يخليك تبرمج العمليات بطريقة متزامنة. اللعبة بالطبيعة ما كانتش بلا عيوب، لأنه المنحى تاع التعلم كان وعر، وبعض اللاعبين ينجموا يتركوها قبل ما يكتشفوا جمالها الحقيقي. أيضا تعتمد بشكل كبير على التريال أند ايرور اللي هي في الدي ان اي متاع الجنرا، لكن كما قلت للاعبين المهم صبورين ينجموا يخليوها ويتخلوا عليها بسرعة. أيضا الكاميرا في بعض الأحيان مثلا وقت تكون الفيرتيكاليتي صعيبة التحكم فيها يكون متعب، والريبلاي فاليوم تاع اللعبة محدود. في 2021 ميميمي ترجع بنفس العالم مع أكيكوز تشويز، عنوان مستقل وصغير يكمل أحداث اللعبة الأصلية، يعطي جرعة جديدة للفانز بنفس الجودة والجو، لكنها بلا تغييرات كبيرة على جيم بلاي، أقرب لتوسعة سردية وتوسعة القصة، وتعطي مغامرة إضافية من غير ما تبدل التجربة الأساسية. باش ما نسبقكمش بالأحداث، نحب نقول لكم اللي في 2020 ميميمي كانت قد عملت ضربة معلم ثانية وأحيات سلسلة أسطورية اللي حكينا عليها سابقا، سلسلة ديسبيرادوس. هوني ميميمي بينت احترامها الكبير للإرث اللي خلته لنا سبيل باوندز، وراتنا لعبة كانت في نوع من البريكال أو جزء سابق للأحداث الأصلية مع لمسة حديثة، وأثبتت أنه الجنرا مازال قادر يبهر. كل شيء كان مسقول، جيم بلاي متوازن، شو داون مود متطور ويعطيك حرية دقيقة، أسلوب سينمائي يخلي كل مهمة وكأنها مشهد في فيلم تاع ويسترن. القصة ترجع بينا لبدايات البطل جون كوبر في رحلة ثأر شخصي، ويكون خلالها فريقه تاع الشخصيات الكاريزماتية اللي هما دوك، هيكتور وكيت. الأحداث طبعا في وسط عالم الفار ويست، صالونات، قطارات، مبارزات في الشوارع، وشرف فاسدين. النتيجة تجربة تفاعلية أقرب لمسلسل تلفزيوني، والنقاد والجمهور أجمعوا أنه ديسبيرادوس 3 أو ديسبيرادوس 3 مش مجرد إحياء، بل تحفة رسخت ميميمي كزعيم جديد للجنرا. بالطبيعة أعزائي المشاهدين، نجاح ديسبيرادوس 3 ما خلاش ميميمي وحدها في السوق. بمجرد أن الجنرا رجعت للأضواء، برشا استديوهات قرروا أنهم يركبوا على الموجة. مثلا في 2020 تخرج أيضا بارتيزانز 1941، تجربة RTT في قلب الحرب العالمية الثانية، لكن هذه المرة من المنظور السوفيتي. الفكرة جيدة لكن التنفيذ كان متوسط. نفس الحال بالنسبة للعبة وور مونغريلز عام 2021 اللي أيضا تحكي عن الحرب، لكن حابة تقدم نظرة أكثر دموية وظلامية، لكن المشاكل التقنية وأسلوب اللعب الفوضوي خلوا الجدل يغلب على الإعجاب بالنسبة للعبة هذه. أيضا مشاريع أخرى كما ستارت جيتس في عالم الخيال العلمي، وفريغاتو شادوز أوف ذا كريبن في عالم القراصنة ما عملوش برشا حس. وبالرغم من التنوع هذا الكل، ما ثم حتى لعبة وصل يعمل نفس الضجة اللي عملتها ديسبيرادوس 3، والكل اتفق أنه ميميمي جيمز فرضت نفسها كزعيم جديد للجنرا. وهذا يتأكد عام 2023 بإصدار عمل جريء ومفاجئ، لعبة شادو جامبت The Cursed Crew. لعبة جريئة خرجت من التاريخ الواقعي إلى عالم خيالي، قراصنة ملعونين، سحر، أرخبيل غامض. اللاعب يقود طاقم متنوع بقدرات فريدة، تحكم في الوقت، تيليبورت
تليبورتيشن، السيطرة على الأعداء، ميكانيكات أعطت حرية جديدة للRTT وفتحت حرية غير مسبوقة في طرق تنفيذ المهمات، وزادتها فكرة مبتكرة سفينة أشباح كهوب للتخطيط وتطوير الطاقم في إحساس أقرب للRPG، وتظهر رغبة ذكية الميميمي لتوسيع جمهور الRTT. أيضا الأبطال ما كانوش أدوات فقط بل شخصيات عندهم قصص ضعف ويقربوهم للعب. بصريا اللعبة كانت مبهرة، جزر استوائية تحت الشمس، حصون ضبابية، ألوان حية وأجواء سحرية. اللعبة كما أيها عمل وحتى الأعمال الناجح ما تكونش خالية من العيوب. اللعبة هذه كانت فيها صعوبة في التعلم، والنقطة هذه كانت ديما تتكرر وتتعاود في أيها إصدار تعملوا ميميمي. أيضا بعض المهمات كانت متكررة، لكن بصفة عامة التجربة بقيت منعشة ومختلفة. لكن وللأسف المفاجأة السيئة اللي ما كان حد متوقعها وقت الصدور إنه شادو جامبت تكون الرقصة الأخيرة الميميمي جيمز. في 29 أوت أو أغسطس 2023 المؤسسين متاع الشركة جوان ودومينيك يخرجوا بيان رسمي مؤثر يقولوا فيه إنه شادو جامبت باش تكون آخر لعبة ليهم، وإنه الاستوديو باش يسكر نهائيا. الخبر هز مجتمع الRTT، لكن في نفس الوقت قدم تفسيرات تعاوننا نفهموا علاش هالاستوديوهات ناجحة تسكر في الآخر. هذا شفناها قبل مع بيرو ستوديو، ومن بعد مع سبيل باوند انترتينمنت، واليوم مع ميميمي جيمز. اختلفت الأزمنة لكن المشاكل تقريبا هي. أولها وبدون مفاجآت الضغط المالي، تكاليف التطوير طالعة قدام عائدات محدودة، الجنرا نيشي، زيد على هذا صعوبة التمويل لأنه الناشرين يفضلوا ألعاب مين ستريم بجمهور واسع، وفوق هذا التطوير ياخذ وقت طويل مع إيرادات ضعيفة، يعني مشاريع تستهلك برشا وقت لكن الفلوس اللي ترجعها ما تكفيش باش تمول المشروع اللي بعده. الضغط الإنساني أيضا حاضر، فرق صغيرة شايلة كل التفاصيل، ليفل ديزاين، توازن ميكانيكات، QA مستمر، دعم بعد الإطلاق، والنتيجة بيرن اوت يستهلك المطورين. واخيرا طبيعا الجنرا نفسها، يعني اللعبه تتطلب صبر، تخطيط دقيق وتجارب متكرره، تجربه ممتعه لعشاقها الوفيين لكنها تبقى اقل جاذبيه للجمهور العريض. بالنهايه قرار ميميمي كان موجع اما مفهوم في السياق هذا. الاستوديو يخلي وراه تريلوجي حديثه مؤثره، شادو تاكتكس، ديسبيرادوس 3 والشادو جامبت، ثلاثه تحف رفعت سقف الجوده في الRTT حتى كان ما ضمنتش استدامه اقتصاديه تخلي الرحله تكمل للاستوديو هذا. بعد ذلك في سبتمبر 2024 يدخل استوديو بولوني اسمه ارتيفايسر على الخط ويقدم لنا لعبه اسمها سوميريان 6. الأحداث تدور خلال الحرب العالمية الثانية. فرقة اسمها إنيغما سكواد في سباق لمنع شرير هانس كاملر من استغلال المادة خارقة للطبيعة تسمى الجيش ستاف بهدف تطوير سلاح مدمر. اللعبة إجمالا لقات إعجاب بأسلوب ستيلث متقن، جيم بلاي ممتع وقابلية إعادة لعب واسعة ومدعومة بسرد قصصي متماسك، لكن في المقابل تعرضت الانتقادات حول سهولة المستوى أحيانا، وجود بعض البوجز التقنية، ورغم أن التجربة مبتكرة داخل الجنرا إلا أنه برأيي الشخصي سوميريان 6 ما قدرت تملأ الفراغ الكبير اللي خلته لنا ميميمي جيمز بعد إغلاقها. إذن تصوروا في السياق التاريخي هذا يقرر كليمور جيم ستوديو يخوض مغامرة جديدة وجريئة في ميدان كما ريناه خطير. برشا استديوهات قبله حبت ترجع الRTT سكرت أبوابها، لكن كليمور كان عنده أفضلية واضحة مقارنة باستديوهات الصغيرة السابقة. هو أولا مدعون من كاليبسو ميديا اللي هو ناشر معروف بألعاب استراتيجية كما تروبيكو والرالوي أمباير، وهذا يخليه يستفيد من موارد مالية أوضح، خبرة إنتاج أطول، وفريق أكبر قادر يتحمل مشروع ثقيل كيما كوموندوس أوريجينز. مع هذا في استراتيجية كليمور في حد ذاتها اختار يلعب الكومفورت زون. ايش معناه؟ استعار برشا ابتكارات من ميميمي وركبها في عالم عسكري، نسخة آمنة تعطي فعالية وتعيد السلسلة للساحة حتى ولو بلا الجرأة الثورية اللي ميزت ميميمي. وزيد على هذا كليمور ما اختارش أي رخصة عادية بل شد أقوى ورقة في يده، كوموندوس السلسلة الرائدة وأول لعبة RTT في التاريخ. وهكا عزيزي المشاهد في 2025 ترجع لنا كوموندوس أوبيس جديد اسمه أوريجينز، كيما يلمح له العنوان هي بريكال، يعني جزء سابق يروي كيفاش الفرقة الكلاسيكية تتجمع لأول مرة من الجرين بيريت للسنايبر إلى باقي الفرقة. هذا بلغة أخرى نفس منطق ميميمي، العودة للبدايات لجذب لاعبين جدد وفي نفس الوقت شد نوستالجيا عند القدماء. لكن وهوني رأيي الشخصي مش نعطيه، الفارق يبان وقت اللي ندخلوا في التفاصيل.
مثلا ديسبيرادوس 3 تقدم سرد قوي، قصة انتقام جون كوبر، المشاهد السينمائية وحوارات تربطك بالشخصيات. أما في أوريجين السرد أبسط وظيفي أكثر، يركز على تجميع الفرقة بلا خيط عاطفي كبير. الميكانيكات زادة تكشف الفرق. في ديسبيرادوس 3 الشو داون مود ديناميكي، تنجم تبرمج أفعال مشروطة كيما كوبر يرمي السكين في لحظة أنه العدو يفتح الباب. في أوريجينز كوموند مود اللي هو منقول على الشو داون مود، أكثر سلامة، كل شيء يتنفذ في لحظة واحدة بلا شروط. نفس الشيء في الرؤية. ديسبيرادوس 3 أضافت عين توضح الروتين اليومي، جندي يقف يسقي حصان أو يبات تحت شجرة، بينما أوريجينز رجع للكونز الكلاسيكي، أوضح للتكتيك لكن أقل حياة. في البيئات يظهر الفرق أكثر. ديسبيرادوس 3 مليان تفاعلات ذكية مع البيئة، خيول تجري وتسبب فوضى، أشجار تنجم تطيح على الأعداء، وآلات وأجهزة قابلة للانفجار. أما أوريجينز عسكري أكثر، الخرائط تركز على أدوات الجنود نفسهم، ألغام، متفجرات، أسلحة، لكن أقل مفاجآت بيئية. الفوارق موجودة حتى في إدارة الصوت، فمثلا في ديسبيرادوس عندك دائرة مرئية توضح شكون يسمع الضوضاء. في أوريجينز الصوت موجود لكن بلا فيدباك بصري واضح، مما يخلي التجربة أكثر غموض. على المستوى الفني أوريجينز يقدم ستايل عسكري، ألوان خضراء ورمادية، خرائط واسعة واضحة تكتيكيا لكن جامدة. ومع ذلك الريل انجين 5 أعطاه قوة بصرية كما قواعد ثلجية، صحاري إفريقية، أثار أقدام في الثلج، وظلال ديناميكية تزيد في الواقعية. من الإضافات الجديدة المهمة والتي تحسب لكوماندوس أوريجينز هي دخول طور جديد اسمه الكو أوب أو اللعب التعاوني، وهذا لأول مرة في السلسلة، وذلك يا إما أونلاين عبر الإنترنت أو عبر طور الشاشة المقسومة على نفس الجهاز. الإضافة هذه بدون شك تعطي بعد جديد لألعاب الار تي تي، اللي ما عادش مجرد تجربة فردية وين صديقك أو أخوك يتفرج ويوجهك من برا، بل مغامرة جماعية حقيقية وين زوز أشخاص يتعاونوا فعليا في قلب اللعبة. وهنا نلقى روحي مجبر باش نتساءل، هل هذا يعني أنه ممكن نشوفوا في المستقبل ألعاب ار تي تي تتحول من كومباني محدودة في عدد من المهمات إلى تجربة أونلاين مفتوحة فيها سيرفرات حية، إيفنتس وتحديات أسبوعية وين اللاعبين يتعاونوا أو يتنافسوا في نفس العالم؟ يمكن الفكرة تبان بعيدة أو حتى مجنونة، أما إدخال الكوب في أوريجينز هو أول إشارة أنه الباب هذا ماهوش مسكر 100%. النقائص تبقى واضحة، ذكاء اصطناعي متوقع وأحيانا غير منطقي، بوكس بصرية تخرجك من الجو، شخصيات تعلق في السلالم أو جثث تتحرك بطريقة غريبة، وحتى نظام الجرد أو الانفنتوري اللي تم إلغاؤه. بعض اللاعبين شافوها خطوة لتبسيط اللعبة لجمهور جديد، وآخرين اعتبروها خسارة للعمق التكتيكي اللي ميز السلسلة. في النهاية أوريجينز ينجح كوريث شرعي البايرو، يرجع نوستالجيا وأحيا الفرقة الكلاسيكية، لكن شخصيا نراه أقل من ديسبيرادوس 3 من حيث السرد، التجديد الميكانيكي والانغماس الفني. في الخلاصة نلقاو رواية حزينة وملهمة في نفس الوقت. الجنر هذا قدم عبر عقود أعمال عظيمة، إبداع، تفاصيل دقيقة وجمال يكاد يكون فن خالص، لكن في كل مرة يطلع عامل المال فوق الإبداع. اللعبة مهما كانت متقونة لو مواردها ناقصة تختفي، خصوصا في جنرا جمهور وفي وراديكالي يحبوا بصدق لكن العدد نتاعو محدود. ومن جهة أخرى كوماندوس أوريجينز يمثل رجوع قوي مع لمسة نوستالجيا واضحة، ويفتح الباب لجيل جديد باش يذوق متعة الستيلث والانفلتريشن، لكن في نفس الوقت ما فيهوش ثورة حقيقية كما اللي عملتها ميميمي. كليمور لعبها استراتيجية أكثر حذر وتسويق، أقل مخاطرة إبداعية. وهنا يطرح السؤال نفسه، هل نشوف من جديد كوماندوس فيه جرأة أكثر من أوريجينز؟ هل يكون الجزء الحالي مجرد جس نبض للسوق؟ وهل ممكن نشوف مطورين جدد يظهروا فجأة ويغيروا القواعد ويرجعوا لنا نفس الدهشة اللي صنعتها بايرو ولا ميميمي؟ الأمل أنه الار تي تي ما يختفيش، خاطرها مهما كان نيش صغير يظل عنده قيمة كبيرة عند جمهوره، وهو جزء من تاريخ ألعاب الفيديو وتستحق قصته أنها تتواصل.